بسم الله، اهلا بكم في نو هاو للصيانه. هنتكلم ان شاء الله عن تغيير الجيربوكس في الغساله الفريش. واخترنا النوع دوت كالعاده برضو لاني مميزه عن باقي الغسالات وفيها بعض الفنيات في الشرح. بنعتذر بس عن تأخيرنا في نزول الفيديوهات، وده لأسباب كتيرة، منها طبعا إن أنا بحاول أختار فيديو معين بحيث إن يكون فيه استفادة فعلا. الحاجة التانية برضو كان فترة رمضان، وكل سنة وانتم طيبين. طبعا بتبقى العملية صعبة شوية في إعدادات الفيديو أو تنزيل حاجة أو تصوير حاجة معينة يعني. على العموم مش هنطول عليكم، ونبدأ مع بعض إن شاء الله شرح الغسالة، وإن شاء الله تستفيدوا منها ويكون الفيديو مفيد ومعلومات قيمة. نبدأ الشرح مع بعض. ادي الغسالة اللي هنشتغل عليها نوع فريش، وعشان مميزة شوية فاحنا هنشتغل عليها زي ما متعودين مع بعض. بنجيبوا الغسالة اللي هي بيكون مميزة شوية عشان نتكلم عليها او نشرح عليها. دي غطا، هنفك الغطا بتاع الريشة او مروحة العلوية للغسالة. بنفك هنا المسمار اللي ماسك الجيربوكس بالريشة، وبنطلع الريشة بتاعتنا. تمام. طبعا بتأكد برضو ان الريشة هنا السنون بتاعتها او المشرشر بتاعها بيكون مش متآكل، عشان لما اغير الجيربوكس ميبقاش مشكلة الجيربوكس وريشة مع بعض. لازم تكون الريشة حالتها جيدة، وبنتأكد منها لما بتكون المشرشر بتاعها كويس. هنا بقى المسامير بتاعتنا او البراغي، عندنا ماسكة الغسالة اتنين في الخلف واتنين في الجنب من هنا واتنين في الجنب من الجهة الأخرى، ومسمار في المنتصف. أنا هحل الاتنين اللي في الجنب دول ومسمار المنتصف، والجهة التانية هخليه زي ما هو عشان أنا مش عايز أفك موتور العصارة. ودي الفكرة اللي أنا يعني بستسهلها أو بنجز بيها شغلي، بدل ما أفك موتور العصارة والحلة والدنيا دي كلها الجنب التاني، وأطلع جنب الغسالة كله. فأنا بستسهل، أديني فكيت اللي في الجنب، وهنا بمفك طويل شوية لأن المسمار ده ليه عمق كبير شوية. بفك المسمار بتاعه. المسمار ده اللي هو ماسك الجزء الامامي، مفيش غيره في الجزء الامامي، ومسمارين اللي هما في الجنب اللي انا حليتهم. تمام. وفي مسمارين في الخلف. زي ما انا قلت لكم، انا عايز اطلع بس او اشتغل على الجزء اللي هو فيه الجيروبوكس، بخلاف الجزء بتاع الموتور انا مش محتاج الجزء بتاع الموتور في حاجه. فعشان كده انا بفك بس الجزء اللي انا هشتغل عليه. اديني بفك طبعا بقيه البراغي او المسامير. وهنا عندي برضو مسمار اخير بفكه، وكده بيبقى عندي شبه مفتوحة الغسالة، ممسوكة بس على المسمارين اللي في الجهة الأخرى. أنا بفك كده وبحط أي مفك أو أي حاجة ممكن تسند لي تبقى فاتحة معايا الغسالة أو مورباها. أطلع السير من مكانه، هيظهر معايا أهو السير، بسحبه بس من مكانه. ادي السير بتاع الغسالة. برضو بفحص السير ان في مشكلة ولا لأ، متآكل ولا لأ، عشان لو كده بغيره في أثناء تغيير الموتور. الجيربوكس ده غريب شوية، ويمكن يكون مميز عن باقي الجيربوكسات اللي مشهورة أو موجودة في الغسالات. ده مش مشهور. الجيربوكس دوت ليه طريقة معينة في الفك وحتى في التركيب، وشكله كمان غريب غير المعتاد. أنا بجيب تي هنا، تي 10، وبفك بيها المسمار اللي ماسك الطارة. بفك أنا هنا، ادي المسمار بطلع بيه. طبعا المسامير دي بتبقى ميه وخلافه، فبتبقى صعبة جدا في خروجها.
لكن احنا هنحاول برضو مع بعض نحاول نطلعها. ده مسمار 10 بيبقى ماسك من اول الطارة ومعدي من الاكس وماسك في الجنب الاخر. انا هنا اديني فكيت المسمار، لكن واضح ان الطارة نزول مية عليها فصعب اخرجها. ده مسمار 10 اللي ماسك الطارة في الجيربوكس. طبعا هي صعبة في خروجها، وهنا عندي كذا حل. من ضمن الحلول اللي ممكن اعملها ان انا احاول اطلع المسامير بدون ما تضايقني الطارة. بحاول اتفاداها. ما عرفتش بحاول اعمل خلوص، يعني اقطع في الطارة الجزء اللي انا هستخدم فيه المفك. يعني انا ادي المفك بتاعي مثلا لازم يكون برضو حجمه قصير عشان اعرف ادخله. يعني هو في مفكات بتبقى صغيرة كده او حجمها صغير. انا هو بفادي الطارة. طب انا لو المسمار بتاعي او في جيربوكسات تانية مش عارف اطلع الطارة، بقطع في الجزء في جزء الطارة، بقطع فيه بصاروخ او بصفيحة منشار او ببنزة. هو ببنسة او ببنزة بحاول اكسر في جزء من الطارة بحيث ان تسمح لي حتة بس في طارة الموتور اللي هي بتسمح لي بمرور المفك. زي ما احنا شايفين، يعني لو حتة ضايقتك بتقطعها وبتستخدمها بقى، بتلف مع المسامير في الداير. الجزء اللي انت قاطعها دي بتسهل عليك فك المسامير. في مسامير هنا ماسكة الجيربوكس في بعضه، وفي مسامير ماسكة الجيربوكس في الغسالة. طبعا احنا هنحل المسامير زي المسمار اللي قدامنا ده ماسك الجيربوكس في بعضه، ولكن المسمار اللي جنبه ماسك الجيربوكس في الغسالة. طبعا لو عرفت تحدد ايهم ماسك الجيربوكس في الغسالة بنحل. ما عرفتش حل كله من مسامير من تحت، حل كل المسامير وخلاص. لان في مسامير ماسكة الجيربوكس وهم كلهم في باينين في اتجاه واحد. فانت قدرت تحدد المسامير بتاعتك حلها. ما مش قادر تحدد انهي اللي ماسك الجيربوكس في الغسالة، حل كل المسامير مش مشكلة. طبعا ادي المسمار اللي قبليه ده ماسك الجيربوكس في بعض. تمام. بحل انا هنا. طبعا الطارة مش مضايقاني قد كده في النوع ده بالذات يعني. هنا بقى بحط مفكة ولا حاجة بحيث يبقى متصدر بس في الأرضية بتاعة الغسالة عشان يديني مساحة ان انا اشتغل بيها. يبقى في مساحة بس. اديني زي ما انتوا شايفين بعدي بس المفك يعدي عشان يحل المسمار. لا انا مضايقاني زي ما قلت لكم اقطع الجزء ده بس. احنا كده كده مش عايزين الجيربوكس القديم في حاجة، فاحنا بنقطع بس جزء اللي يمرر المفك من خلاله، بيسمح لي بس ان يعدي المفك ده. بخلاف الغسالة دي انا بتكلم لو في غسالة تانية الجيربوكس بتاعها الطارة بتاعتها مش عايزة تحل، هتحلها ازاي؟ بتعمل خلوص بس تعدي منه المفك. خلي بالك الجزء اللي هو انا بشاور عليه ده زي دليل عشان الجيربوكس الطارة زي ما احنا شايفين مش في منتصف الجيربوكس. الجزء ده معمول خصيصا عشان يحدد الجيربوكس القديم الجديد هينزل بنفس الكيفية. الخلوص ده معمول مخصوص عشان خاطر الجيربوكس ما يتعكس، لان الطارة مش في منتصف الجيربوكس، الطارة محذوفة جهة اليمين شوية. ادي الجزء ده زي ما احنا شايفين اللي انا بشاور لكم عليه ده فيه خلوص في الجيربوكس، وهوريه لكم في الجيربوكس الجديد مخصص عشان لما يجي ينزل الجيربوكس الجديد ما يكونش نازل عشوائي. ادي الجيربوكس الجديد. آه زي ما احنا شايفين الطارة ما بتبقاش في منتصف الجيربوكس، الطارة محذوفة، وعشان كده عامل لنا دليل ننزل فيه آه في ننزل من خلاله بالجيربوكس الجديد. ادي اهو اللي هو الخلوص بتاعنا اللي انا قلت لكم عليه، الجزء اللي انا شاورت لكم عليه اهو هتلاقوا في الجيربوكس. ادي الفتحة بتاعته اللي هيبقى قصادها، الجزء ده هيبقى قصاد الفتحة
دهيت، ودي معناها اني لازم انزل الجيربوكس بالجزء ده، والا هيبقى في مشكلة طبعا لو الطارة اختلفت مكانها، مش هيبقى الجيربوكس قاعد مرتاح. تمام. برضو الجيربوكس ده اهو قدامكم، يعني انا بحاول تشوفوه او تبقوا عندكم خلفية عنه. طبعا ده نوع شاذ شوية، مش مشهور في الغسالات بخلاف الغسالات الأخرى. ده برضو نوع بيستخدم في نوع غسالة من ال LG غير الفريش، يعني على ما أذكر الغسالة ال LG. برضو بوضح لكم ادي التركيب بتاعه بيكون ازاي. تمام. بنخش على المرحلة اللي بعد كده، وهي ان احنا بنبتدي الجزء ده بيتركب له كاوتشة. دي مهمة جدا واخلي بالي منها. فانا بركبها، ومش بركبها وبس، لا انا بركبها وبحط عليها سيليكون. السيليكون لما بينشف بيبقى عامل زي الكاوتش، وده المطلوب اني برضو يبقى حماية من نزول الموتور، من نزول المية على الموتور. طبعا دي مهمة جدا. انا هنا بقوم حاطط سيليكون في الداير للجيربوكس عشان لو في اي فراغات، يعني تحسبا احنا مش، هو الكاوتشة بتبقى ماسكة، لكن تحسبا ان يكون في اي فراغات بين الكاوتشة وجسم الغسالة فيمرر مية، وطبعا بتنزل على الموتور. فاحنا هنا بنأمن خالص ان الجيربوكس يجيب اي مية وده الجزء اللي هو بيكون بين الغسالة وبين الجيربوكس. طبعا الجزء اللي فوق كله بيبقى فيه مية، فاحنا لازم نأمن، لان هي دي نقطة الضعف اللي بين الجيربوكس وبين جسم الغسالة، او الجزء اللي فيه مية العلوي. انا بأمن بس، دي عملية تأمينية آه، لا اقل ولا اكتر. طبعا زي ما قلت لكم الفتحة دي هتكون قصاد الجزء اللي هو محدد لينا في الغسالة ومعمول دليل ليها. يبقى ده الدليل بتاعي اللي انا هنزل الجيربوكس عليه. اهو ادي الفتحة اللي في الجيربوكس، بخليها قصاد الدليل اللي في الغسالة. ادي بنزل على الدليل. تمام. وبقفل بقى مساميري كلها او البراغي بتاعتي كلها. تمام. بمسك بمسمار، وبمسك بالمسمار اللي قصاده. دي دايما تكون عندكم كمعلومة، ان انا بربط مسمار ما بكونش مقرط عليه جامد، وبربط المسمار اللي قصاده، وباجي هنا بربط المسمار اللي عكس اللي هو جنبهم، وبربط برضو المسمار اللي قصاده. يعني بربط 4، بس الأربعة اللي هربطهم بربط 2 قصاد بعض و2 قصاد بعض، وبعد كده بربط بقية المسامير وأقرط على كل المسامير. طبعا أنا في الأول بربط مجرد رباط خفيف، بعد كده ببتدي أقرط على المسامير كلها. إيه، وطبعا لما بقرط برضو بقرط 2 قصاد بعض حتى لما باجي بربط. والربط ما بيكونش يعني مبالغ فيه. الربط مجرد ما احس ان خلاص المسمار، هي عملية حسية ان المسمار مش هيربط اكتر من كده، يعني بربط خلاص بقوة معينة. خلاص مش لازم افضل اربط عشان ده بلاستيك، طبعا ممكن المسمار يفوت وهنا هتبقى مشكلة. ب- فانت بتربط برضو لحد ما بتحس ان المسمار فعلا وقف معاك. بالعملية الحسية بنحسها. والناس الفنيين طبعا الجديد ومستجد في الشغل، مرة على مرة هتحس ان يعني هي عملية حسية هتبقى انت واخد عليها. زي ما انا قلت لكم ادي الدليل بتاعي مربوط موجود في نفس المكان، وبربط مساميري وبقرط على كل بقى المسامير. وهنا بنزل الطارة قصاد في فتحة قصاد في عمود الجيربوكس قصاد الفتحة اللي هي موجودة عندي.
طيب اختلفت معايا، فبحاول احط مفك او اي حاجة رفيعة بحيث ان هي تسنتر لي العمود بتاع الجيربوكس في الجيربوكس بتاعي. اهو ده مفك رفيع بحطه بس، فبيديني طبعا رفيع يعدي من فتحة الجيربوكس عشان ما يسببليش. اهو زي ما انتم شايفين عدى من الناحية التانية اهو. طبعا ده رفيع جدا، هو مجرد دليل بس بيسنتر لي طارة الجيربوكس مع ال مع الفتحة اللي موجودة في أكس الجيربوكس. هنا بربط مسمار اهو بإيدي بيخش بمنتهى السهولة، عشان في ناس بتيجي تربط المسمار ده يفضل بالساعات عمال يربط فيه ويسنتر فيه، فبتبقى صعبة بالنسبة له. لا، هي اعملها بدليل بأي حاجة رفيعة، بمسمار ولا حاجة طويل يعمل لك بس يبين لك الدليلين ببعض، وبتربط المسمار بتاعتك مفيش أي مشكلة. برضو مسمار 10 بربطه بتي 10، أو مثلا لو عندك مفتاح ولا حاجة. بس التي 10 دي بتبقى طويلة شوية، فبتخليني أتحكم في المسمار بمنتهى السهولة. كده الجيربوكس بتاعي ركب. بشيل بقى أنا المفك ده مفك طويل كنت حاطه بس عشان يعمل لي يبقى ماسك لي الجزئين بعيد عن بعض. لما باجي اركب بتأكد بس ان الدليل ده راكب في مكانه، لان دوت اللي هو بيسنتر قاعدة الغسالة في الغسالة. بتأكد ان هو راكب مكانه كويس، وبالراحة برجع كل حاجة زي ما احنا شايفين لوضعها الأصلي، وبربط المسامير بتاعت الاتنين اللي في الجنب واتنين اللي ورا، ومنساش في مسمار واحد بس اللي هو هنا قدام زي ما احنا شايفين مع بعض كده. وبكده أكون لميت الغسالة تاني ومفيش أي مشكلة. تمام. بعد كده طبعا ما قداميش غير إني أركب السير بتاعي اهو زي ما احنا شايفين. بحطه الاول على طارة الموتور وبشبطه بعد كده في طارة الجيربوكس. دي طريقة تركيب السير عشان يبقى سهل معاك. بتركب الاول السير في طارة الموتور، وبعد كده بتركبه في الطارة الكبيرة، وبتلف بايدك لحد ما يشبط السير كويس، وتأكد ان هو راكب في الجيربوكس والموتور كويس، مفيش مشكلة. بوقف بقى غسالتي. طبعا هنا بيبقى بيتركب فيها زي وردة كده من المعدن، وبيركب فيها فوقيها كاوتشة. تمام. وبعد كده بنزل طارة او مروحة الغسالة. يعني برجع الحاجات القديمة كلها زي ما كانت. دي بتبقى في اضافات في الغسالة ما بتجيش مع الجيربوكس، دي بتبقى موجودة. اللي هي الوردة دي بتبقى موجودة في الجيربوكس القديم، بستخدمها تاني. بربط مسماري هنا. تمام. وهوريكم برضو حاجة عشان برضو تبقوا متابعين معايا. هنا هدور الغسالة، وكنت اتكلمت ده في الموضوع ده في بث مباشر. قلت لكم ازاي نختبر الجيربوكس. هنا هدور الغسالة بإيد، والإيد التانية هحاول أضغط على الجيربوكس أثناء الدوران، وأشوف السير بيزحف أو قوة الموتور مش كويسة. هنختبر أهو. هنا أدي الدوران الجيربوكس معايا. تمام. شمال يمين. بحط أنا إيدي هنا شايفين. بحاول بس يعني اختبر. شايفين وضع ايدي عامل ازاي؟ بختبر هنا بضغط بشوف الجيربوكس بتاعي تمام او في مشكلة. وبضغطة ايدي كده بقدر اكتشف عدة مشاكل. منها لو الريشة زي ما انا قلت لكم السنون بتاعتها او المشرشر بتاعها فيه مشكلة او تالف، او ممكن يكون الجيربوكس فيه مشكلة، او السير بيكون مش مشدود كويس، وبالتالي الموتور بيدور لكن ما بياخدش حركة الجيربوكس معاه. او ممكن يكون في ضعف في الموتور، وبالتالي ما بيكونش بيقلب الغسيل بصورة جيدة. يعني حركة وضع ايدي دي بتكتشف بقدر اكتشف بيها مشاكل كتيرة داخل الغسالة. وبهنا نكون انتهينا من شرح الفيديو. ولو في أي استفسارات أو تعليقات
في انتظارها طبعا على الفيديو أو موقعنا نو هاو للصيانة. كان معكم علي صابر من موقع نو هاو.